دونك لا بريز دو كونتاكت. شنو بريز دو كونتاكت؟ هي المرحلة اللي كنتواصل فيها مع الزبون. دونك بريز دو كونتاكت. دونك لوبجيكتيف قلنا créer un climat de confiance favorable à la poursuite. climat de confiance يعني مناخ ملائم. دونك كيفاش خص تكون ليطا ديسبري ديالي في هذه الحالة؟ الحالة النفسية ديال قلنا البريباراسيون مورال. l'état d'esprit, comment je dois être. Donc je dois être ouvert, yani je ne dois pas être fermé. Je dois être positif, donc je ne dois pas être négatif. Je dois être courtois, poli, donc je ne dois pas être impoli, impoli ou agressif. Donc il faut maîtriser son trac. شنو لو trac؟ يعني أي واحد فينا فيه الخوف. Le trac هو الخوف. La peur. Mais la peur, il faut la maîtriser. Il faut la maîtriser. خصك تحكم في الخوف ديالك. يعني في أي مرحلة كتكون عندك الخوف، دونك الخوف خصك تحكم فيه. Il faut maîtriser le trac. Il faut maîtriser le trac. Il faut maîtriser le trac. Troisième élément. Donc, قلنا l'objectif de créer un climat de confiance favorable. Donc, état d'esprit ouvert, courtois, poli, maîtrise du trac. Donc, les éléments, moi, je dois être ouvert, positif, courtois, poli, et je dois maîtriser le trac. Je dois maîtriser le trac. Donc, le lieu, il doit être propice. Je n'ai propice. Le lieu, il doit être propice. Je n'ai propice. Propice, il y a مناسب, ملائم. Le lieu, il doit être convenable, propice. يعني البلاصة اللي غنستقبل فيها الزبون ديالي خصها تكون مزيانة ملائمة. Donc il doit être propre, l'éclairage il doit être bien, donc l'espace il ne doit pas y avoir du bruit. Donc il doit être propice, doit être propice. Donc dans la phase de prise de contact, je dois appliquer la règle des 4 fois 20. La règle des 4 fois 20. شنو la règle des 4 fois 20 اش كتقول؟ ها؟ Les 20 premières secondes, 20 ثانية الأولى. Les 20 premiers mots, les 20 premières secondes, les 20 premiers mots, les 20 centimètres du visage, les 20 centimètres du visage, et les 20 premières gestes, ou les 20 premiers gestes, un geste, les 20 premiers gestes, les 20 premières secondes, les 20 premiers mots, les 20 centimètres du visage et les 20 premiers gestes. إذا في هذه la prise de contact, quel est l'objectif de la prise de contact؟ شنو هو الهدف؟ شنو هو الهدف من la prise de contact؟ دونك هو انني نكري، لا مازال ما كاين لا فيداليتي لا والو، خصني نكري انا جاي عند واحد الزبون. دونك شنو خصني ندير؟ خص انه خص لو فيل كونديكتور، دونك خصنا واحد لا جونكسيون، يعني واحد الارتباط يوقع. هذيك لا جونكسيون الي اسونسييل في لا بريز دو كونتاكت. يعني يا اما كما تنقولوا حنا الماء غادي، يا اما غادي لو كورون il va passer، يعني يا اما التيار غادي يمر او il ne va pas passer. يعني كاين الانسان اللي واحد ما داير ليه والو ما تيحملوش، هذا كيتسمى لو كورون il ne passe pas. وكاين واحد الانسان اللي الناس تيكون عزيز عليهم، ولكن ماشي كاع الناس غادي، ماشي مثلا شدينا اي واحد اكس هنا، ماشي كاع الناس غادي يكون عاجبهم، ماشي زعما على قضيه الاعجاب. دونك ماشي كاع الناس غادي يكونوا كاع هي هذيك تعجبهم. يعني مثلا هذا الصديق ديالكم شدينا ام سمير، ماشي شكون اللي عزيز عليه ام سمير يهز يدو. عرفتي شحال من واحد يهز يدو. جوج ولا عندك جوج. شكون اللي تيكره ام سمير ما عندوش معاه؟ تنقولوا غير ما عندوش معاه. شكون اللي ما عندوش معاه؟ عندك واحد، جوج ولا جوج لجوج.
دونك سي كوم سا دون لافي. دونك ما خصكمش هادي ماشي عقدة. والمحبة كتكون ديال الله، هذاك الشيء تيجي من عند الله، مش أنا شي حاجة. ولكن كاين إنسان محبوب وكاين إنسان كنقولوا مكروه. المهم كل واحد كياخد واحد الحق ديالو في الدنيا. دونك نرجعوا لسميتو. دونك إذا هنا قلنا لوبجيكتيف هو انك دير هاد لا كونفيونس، هي لا بريز دو كونفيونس، هي انك هذاك المناخ يعني خصو يكون ملائم باش نبيعو. يعني هاد لي سيتوياسيون يعني خصنا يا اما نترينيو عليهم، يعني نديرو ان انترينمون، نديرو دي سيمولاسيون. والاحسن هي ملي كتكون في لو ليو دو فونت. يعني مثلا تكون كتبيع، مثلا نديرو حنا ليكزومبل ديال كتبيع واحد السيارات يعني في ان شوغوم ديال لي فواتور. غيجيك ان كليون لاباس عليه وخصك انت خصك تابليكي هادشي. ما غديريش هذيك البيع ديال السوق، ما غديريش ديال حومة الشمور. دونك هذا خصك تابليكي مع هاد الحوايج هادو. يعني خصك تكريلي واحد الكليما، خصك تكون بريباري، خصك دير لا بريز دو كونتاكت، خص ليطا ديسبري يكون عندك مزيان. من طبيعة الحال حتى هذيك لا سوسيتي اللي كتبيع فيها السيارات غيكونوا كيتهلاو فيك، كيعطيوك دي كوميسيون. اذا لو ليو il sera propice، يعني في لا ميزون ديال واحد السيارات، يعني سي ان ليو بروبيس. وغادي تطبق هذا الشيء وغادي تنجح في العمليه ديال البيع. واللي فايت مشى مثلا سول على شي سياره ولا هذا، غادي يبان ليه هاد الامور هادي. يعني تمشيو شي مره، سيروا مشيتوا للرباط ولا هذا، سيروا دخلوا وسولوا بار كيوريوزيتي على شي سياره، ويوقف قدامكم فوندور ولا فوندوز وشوفوا كومون il va se comporter. باسكو هادشي كامل سو سون دي كومبورتمون دو فوندور. دونك عندنا لامبورطونس دي 4 فوا 20. Donc, la prise de contact, il faut observer le verbal et le non-verbal. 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 شنو le verbal؟ هو داك الشفوي، و le non-verbal هما les gestes. Donc le verbal et le non-verbal. Il faut observer le verbal et le non-verbal.